الفيديو هذا نتاع الريبونس نتاع تي بي 4 بلس اللي بيخصو يكونو فيه واحد 3 نتاع لي زاكتيفيتي. لاكتيفيتي الاولى غادي يكون فيها واحد سبلاش سكرين اللي فيه ايماج فيو بروغريس بار و تكست فيو. لاكتيفيتي الثانيه غادي يكون فيها كالكول، غادي يكون فيها دي بوطون و هنايا دي نومبر اللي بيتجينيراو انسي كو لو سامبول. هنايا ليوتيزاتور بيحط الريبونس وعندنا دو بوطون اوكي و هيستوريك. هنايا فين اللي بيانغوجيستري ريبونس وهنا هيستوريك بيتجينا لهاد الاكتيفيتي الثالثه في بين افيشيو الهيستوريك نتاع لي كالكول اللي دار ليوتيزاتور. وهنا بوطون روتور باش نرجعو لاباج 2. دونك هنا غادي نشوفو الكود نتاع لاكتيفيتي الاولى. لاكتيفيتي الاولى درت فيها خدمت بها بالهاندلر والرونابل. دونك هنا هاد الميثود هادي خدمت بلوبجي هاندلر بلا ميثود بوست ديليت اللي كتاخد واحد لوبجي رونابل وبيوقع فيه هاد الكود هذا. مي خدمت بواحد الانتنت اللي بيتيني تي بي 4 بلس اللي هي لاكتيفيتي الثانيه. صافي هنايا مني بين دوز 3 ثواني بات تستارت لاكتيفيتي وفي نفس الوقت بات تفينيشا، يعني ميمكنش باقي نرجع ليها. بطبيعة الحال نسيت ما قلت بان هاد الهاندلر هذا بيوقع مورا 3 ثواني سويت هاد التايم اوت هذا اللي عطيت هنايا اللي هو هذا برايف الفاينل ان تايم اوت. بطبيعة الحال هاد لا ميثود هادي خدمت بها غير باش نوبتيميزي شويه الكود. لا ميثود الاولى اللي خدمت بها هي هاديك نيت بلا اوبجي رونابل او نيو هاندلر. الفرق هو مشيت لهنايا وسط ما ندير هاد الكود هذا خشيتو هنايا هاد رونابل صافي. وهنايا هادي هي التايم اوت. دونك صافي هنايا ملي غادي دوز 3 ثواني غادي تجينا لاكتيفيتي الثانيه اللي هي هادي. دونك البوطون كومونسي، نبداو بلو بوطون كومونسي. دونك قبل ما نبداو بلو بوطون كومونسي ديكلاريتينا دي فاريابل دي زيد تكست وواحد الايماج فيو فين غادي نافيشا سامبول. وهنايا درت لي زيماج وهنايا واحد الطابلو تاع لي زيماج اللي غادي نعمرو اللي هو تاع لي زينت وغادي نعمرو بدي زيماج. هنا لي بوطون ديالي هنا واحد الانت او بي اللي هما غادي نجينيري فيهم واحد لو نومبر من 1 حتى 20 وغادي نحطو في لي زيديت تكست. وهنا السامبول اللي غادي تجينا حتى هو. هنا الانت ريبونس نتاع ليوتيزاتور اللي بيسيزينا في الايديت تكست. ريبونس كوريكت اللي غادي نحسبها سويت من هاد جوج تاع لي فاريابل و السامبول. وهنايا واحد التكست اللي غادي انغوجيستري فيه كاع لي زانفورماسيون اللي بغيت نصيفطهم للتي بي لهاد الاكتيفيتي الثالثه. وهنا واحد السين اللي غادي نستوكي فيه واحد الكاركتير وديكلاري تو سترينغ. دونك انا غندوز اون كرييت عمرت فيه لي زيديت تكست، عمرت لي بوطون. وهنايا عمرت الايماج فيو وعمرت لي زيماج حتى هما وعمرت الطابلو ديالي تاع لي زيماج. وهنايا كرييت واحد الانتنت اللي بيتجيني لاكتيفيتي الثالثه وبيتجيني ملي غادي نوريك على بوطون هيستوريك. دونك هنايا غير عيط عليه باش غادي نخدم فيه في دي زوطخ بوطون ومن غادي نوريك على بوطون هيستوريك ديك الساعه راه تجيني لاكتيفيتي الثالثه. هنايا سيت جرافيتي باش يبان داكشي لوست. دونك هنا نبداو بالبوطون كومونسي. البوطون كومونسي اش بغا يجي لينا ملي بغينا نوركو عليه بغيت بدل داكشي بغيت يولي غيانسياليزي وبغيت تجيني غير هاد الأ و بي بغيت تجي غير فيهم واحد لو نومبر من 1 حتى 20. تلقى هاد لا ميثود هادي جينيغ نومبر اللي خدمت بها في تي بي 3 بلس عطيت لها فهاد تي بي حتى هو وفيشيت هنايا هاديك أ بي وجينيريت هنايا السامبول حتى هو. من تلقى مع هاد السامبول هذا باقي بنعمر به ايماج فيو سامبول. دونك جينيريت واحد لو نومبر بين 0 و 3 مع الطابلو عندي فيه 4 تاع القيم. دونك هنايا السامبول غادي تجينا فيه من 0 حتى 3. وهنا الا كان السامبول تساوي 0 غادي نعمرو بليماج اللي خاصها غادي نعمر الايماج فيو بليماج اللي خاصها تعمر اللي خاصها تافيشا منها تنريكوبيري لانديس وتنريكوبيري ليماج حتى هي. دونك صافي هادشي اللي غادي يجيني لو بوطون الاول كومونسي. غادي ندوز دابا لبوطون اوكي. دونك دابا ريكابيتوليو لو بوطون كومونسي وركنا عليه. هنا عمر لينا وهنا عمر لينا وهنا عمر لينا وليوتيزاتور دار واحد لا ريبونس. صافي دابا اوكي بغيت انغوجيسترا هداك الشيء بغيت تجينيرا عاوتاني حوايج جداد. دونك لو بوطون اوكي اش بيوقع فيه بغيت انغوجيستر بغيت انكريمونطا النومبر دو ريبونس اللي بغينا النومبر دو ريبونس باقي غادي نتيوا لاكتيفيتي الثالثه
l'historique. هنايا درت واحد ريبونس utilisateur اللي ذكرتها الفوق، قلت راه هي ليزي تكست ريبونس. هنايا قلت زعما الا كان السامبل تساوي زيرو الريبونس كوريكت هي اللي كتساوي. والسين هنا ستوكيتو في واحد باش نعاود ناجوتيه في واحد باش نعاود ناجوتيه بداك سترينغ تكست اللي بغيت نديه للهيستوريك. دونك هنايا كيما قلت درت ريبونس كوريكت، وهنايا جيت شفت واش الريبونس كوريكت هي الريبونس تاع اليوزاتور. الا كانت هي هاديك راه انكريمونتي صافي. هنايا السامبل تساوي صفر، الا كان تساوي واحد راه نفس الخدمه، الريبونس كوريكت اللي بغات تبدل. هنا واحد بيولي لنا السين موان. هنايا سامبل تيكال 2، السين راه بيولي الملتيبليكاسيون. وإلا كانت سامبل تيكال 3 راه السين بيولي نتاع الديفيزيون. صافي هنايا دابا بين ما كابتوريت السيني الأ والسيني و بي و ريبونس كوريكت و ريبونس اوتيليزاتور، غادي نستوكيهم فواحد لو تكست. وهاد التكست هذا راه درتو تكست بلس تكست، عاد باش بلس هداك سترينغ بوان فورما، باش وقت ما ورك اليوتيليزاتور على اوكي بغا تعاود يتافيشاو ليه هادوك لي فاريابل وداك السيني، بغا تونغيسترا التكست، بغا يعاود يورك السيد على اوكي، بغا يعاود يتانغيسترا، بغا يعاود حوايج اخرين. يعني هاد التكست هذا بيبقى تعمر، وبطبيعة الحال كاين هاد الأونتي سلاش ان باش تبان لنا حاجة تحت حاجة. ودوزت هاد الانتنت وسوفغارديتو في هاد التكست فهاد بوت اكسترا باش غادي نجيبها باش غادي نعاود نجيبها بوت سترينغ اكسترا يمكن. صافي هنا عاوتاني صافي بين ما هنايا اونغيستري التكست غادي تعاود توقع نفس العملية نتاع البوطون كومونسي، غادي تعاود تجي لنا وغادي نعاودو نعمبوها وغادي نعاودو نجينيريو السامبل. وفينالمون هاد ايديت تكست راه تنخويه و تنشد هداك الانتنت نومبر ريبونس، تنسوفغاردي فيه لا فالور اكطويل نتاع نومبر دو ريبونس، و تنسوفغاردي فيه نومبر دو فالور نتاع نومبر كوريكت، نومبر دو ريبونس كوريكت. بطبيعة الحال هاد القيمة هادي تتبدل كيما تتبدل هاد التكست هذا. كيما هاد التكست هذا كل مرة اونغيستريت واحد الكالكول جديد تيتونغيسترا، بطبيعة الحال تا هاد الانتنت هذا تا هاد نومبر ريبونس غادي تانكريمونطا. إلا كانت الريبونس صحيحة راه تانكريمونطا هاد نومبر د ريبونس. دونك سي بون هادشي اللي كاين بالنسبة للبوطون اوكي. ودابا غادي ندوزو للبوطون هيستوريك اللي صافي تيستارتي لنا الاكتيفيتي، ولكن ما درناش ليه هنا فينيش مع باقي غادي نرجعو. ماشي سبلاش سكرين درنا ليه فينيش مع اون فوا صافي تنمشيو ما باقيش ترجعو. هنايا درنا ليه ستارت اكتيفيتي مع اليوتيليزاتور، ممكن ليه يشوف اليوتيليزاتور ديالو، يشوف الريزولتا ديالو، يبرك على روتور، يعاود يجيب دي كالكول جداد. دونك هنا صافي ستارت اكتيفيتي. مشينا لاكتيفيتي الثالثة هيستوريك، فيها واحد لو بوطون، فيه هنايا واحد تكست فيو نومبر ريبونس اللي غادي نافيشيو فيه نومبر د ريبونس و نومبر د ريبونس كوريكت. وهنا التكست فيو سميتو تكست فيو فاينل اللي غادي نافيشي فيه هداك التكست هذا اللي عمرت فيه كاع لي زانفورماسيون ديالي. انا غادي نشوفو الكود ديالو. هنايا ديكلاريت لي فاريابل، هنايا عمرتهم، وهنايا ديكلاريت لي انتنت وقلت ليه جيت انتنت. وهنايا جبت النومبر د ريبونس حطها في واحد الانت، ودرت ليه هنايا خدمت بكيت انت اكسترا تياخد لو نون تاع كي دوزناها، وتياخد واحد ديفولت فالو زعما بانه هاد الا ما كانتش تعرف هادي غتعطيك هاد ديفولت فالو بلاصتها، بحيث ان حنايا راه غادي نطبقو هادي ملي غادي نشوفو ليكزيكسيون، غادي نشوفو الحالة اللي كتطلع لنا فيها زيرو. دونك هنايا ستوكيت نومبر د ريبونس و ستوكيت نومبر د ريبونس كوريكت. وهنايا افيشيت هداك، هنايا درت واحد سترينغ ان بي ار، افيشيت فيها هاديك لا فورم اللي بغيت نافيشي فيها باش نحط هداك الشي في التكست فيو تيبان هكا اونتر بارونتيز. وهنايا جبت التكست اللي ستوكيت فيه لي زانفورماسيون افيشيتهم في هاد التكست هذا، في هاد التكست فاينل. وهنايا عندنا لو بوطون روتور اللي ديكلاريت فيه واحد الانتنت ستارت اكتيفيتي صافي. وفينيش مع فينيش هادي ما عنديش انا كنعاود نرجع، ما عنديش كنعاود نمشي لهاديك. دونك سي بون هذا هو الكود. دونك دابا غادي ندوزو ليكزيكسيون. عندنا سبلاش سكرين 3 ثواني. وهنايا راه كيما شتيو سبلاش سكرين راه كنا ديزاكتيفين لاكشن بار. هنايا دابا غادي نبداو
كومونسي تبدل. عندنا تاش غادي ندير هنا 1. اوكي، هما تجيرو لنا حوايج جداد. هنا 0. غادي نزيد شي وحدة أخرى غلطة. صافي، هنايا دابا غادي ندوزو للهيستوريك نشوفو الريزلطا. عندي 3 لي ريبونس كوريكت على 4. كما كتشوفو الأولى صحيحة، الثانية صحيحة، الثالثة صحيحة، الرابعة غلطة. اللي ساهلة هي اللي غلطنا فيها. دونك هنا عندنا 3 sur 4. هنا عندنا لو تكست اللي صوفكاردينا. دونك هنا غادي نوريكو لا روتور. صافي تيرجعنا هاد لاكتيفيتي 2. ودابا عندنا بلي زينتنت راه خواو، يعني الا وركت على هيستوريك ها هو هنا غادي يطلع لنا الديفولت فالو 0 0. دونك سي بون، هادشي اللي كاين بالنسبة ل TP4 بلس.